Hello everybody, how are you doing? This is Optimus Seeker. Welcome to GF Language Center, and today I have something great I'd like to share with you. النهارده هنتكلم عن lesson 3 في Speak English Like an American، وبتتكلم عن اليوم بتاع TED at School. فبيبدأ السيشن بيقول ايه؟ لو معاك الكتاب بتاع Speak English Like an American افتحه معايا، لو مش معاك الكتاب ما يهمكش، هحاول اخلي subtitles تظهر قدامك هنا. يا ريت تجيب ورقة وقلم عشان لما الايديومز تظهر على الشاشة قدامك تقدر تكتبهم وتترجمهم عشان تعرف هتعمل ايه في نهاية الفيديو. نبدأ مع بعض. نبدأ. Ted tells his parents that he did poorly on his chemistry test. تيد رايح يقول للبيرنتس باباه ومامته ان هو he did poorly، اداؤه كان ضعيف on his chemistry test في اختبار الكيمياء بتاعه. لما اقول اختبار الكيمياء chemistry test اداؤه كان سيء او ضعيف poorly. He did poorly on his chemistry test. And you know they tell him, they اللي هم بابا ومامته they tell him that he needs to get serious، محتاج يبقى serious أكتر، يشتغل بجد أكتر عن كده and study more، ويذاكر أكتر. نبدأ مع بعض المحادثة. سوزان بتبدأ. How was your day at school today, Ted? أنت ولد يا تيد، يومك كان عامل إيه النهاردة في المدرسة؟ لا bad. I had a chemistry test and I blew it. bad سيء. How was your day at school today, Ted? يومك كان عامل ايه النهارده يا تيد؟ هو قال bad. I had a chemistry test and I blew it. كان عندي امتحان كيمياء and I blew it معناها عكيت الدنيا. فبعد كده سوزان بتقول له يا ولد maybe if you didn't cut class so often you'd do better. Maybe if you didn't cut class هنا معناها لو انت ما بتغيبش بدون سبب you'd do better، ادائك هيكون افضل. فراح باب قال that's right son. ايوه يا ابني الكلام ده صح. stop slacking off، بطل مرقعه. يبقى stop slacking off هنا معناها stop wasting time. stop slacking off and start hitting the books، وابدأ بقى ذاكر. يبقى slack off معناها to waste time، hit the books معناها يذاكر. exactly. so stop slacking off and start hitting the books. فراح تيد بيكلم بابا بيقول له But I can't stand chemistry class. Besides, it's a lost cause. That class is way over my head. أنا مش طايق الكيمستري كلاس، مش طايق الفصل بتاع الكيمستري الكيمياء. Besides, it's a lost cause. Lost cause يعني حاجة كده useless، عديمة الفائدة. That class is way over my head. الكلاس ده فوق مستوى فهمي، فوق مستوى تفكيري. يبقى تيد بيقول لبابا But I can't stand chemistry class. Besides, it's a lost cause. That class is way over my head. فوق مستوى فهمي، حاجة كده مش هقدر أفهمها. وخلي بالك way over my head ممكن تقولها way far my head. over أو far معناها حاجة بeyond my level of understanding or comprehension، فوق مستوى فهمي أو إدراكي. فسوزان بتقول له انت ولد ما تسمنيش. you need to buckle down. you need to buckle down معناها انت محتاج تبدأ تشتغل بجد. you need to work hard or you need to start working hard. فلما يكون اي حد من اصدقائك بيضيع وقت مش ملتزم وانت عايز تقول لي ياض شد حيلك ياض عن كده شويه، تقول له you need to buckle down. جميل جدا. بعد كده راح تيد بيقول له وين اما فيمس. الواد تيد ده بتاع مزيكا، يعني نفسه يطلع على الماجي لما يكبر وبتاع اغاني وكده. فبيقول ايه when I'm a famous musician people won't give a hoot about my knowledge of atoms and molecules. لما اكون famous musician موسيقي مشهور جدا، الناس مش هتهتم مش هتبص للمعلومات اللي انا حصلت عليها عن الجزيئات والذرات والحاجات اللي هي مرتبطة بالكيمياء يعني. فبابا بيقول له ايه that's beside the point. ده مش موضوعنا. انت بتخرج عن الموضوع ليه دلوقتي؟ يبقى انت لما تكون بتتكلم مثلا في الكوره واحد صاحبك يروح يكلمك في البنات تقول له that's beside the point. اي نعم هو موضوع جميل قوي but that's beside the point. ده مش موضوعنا. يبقى لما يكون حد بيتكلم معاك وينقل الموضوع مرة واحدة أو يحاول يربط حاجة سبب بالموضوع ده وهو السبب مش مرتبط بصيغة مباشرة، فأنت تقول إيه that's beside the point. فسوزان بتقول له we know you have your heart set on going to New York University. احنا عارفين ان انت قلبك هيموتك ويوديك نيويورك يونيفرسيتي انك تروح جامعة نيويورك. احنا عارفين ان انت you do want
اوكي ان انت تروح جامعة نيويورك. يبقى لما اقول I have my heart set on traveling to Hurghada اللي هو انا نفسي اسافر الغردقة يا جدع. You know she has her heart set on getting a new cat. هتموت وتشتري new cat قطة جديدة. اوكي so to have one's heart set on something to really want something انك تكون محتاج حاجة بشدة. نقولها تاني we know you have your heart set on going to New York University and you don't stand a chance of getting in there with such poor grades. وانت مالكش فرصة انك تدخل جامعة نيويورك with such poor grades بمثل هذه ال poor grades الدرجات الضعيفة. يبقى لما اقول you did poorly اداء كان ضعيف. poor grades درجات ضعيفة. poor grades حلو قوي. طيب بس طيب ايه احنا كده خلصنا الكونفرسيشن. انا مش عايزك تكون زي تيد يا ابني، لان يعني دلوقتي مثلا احنا مش بنتقابل فيس تو فيس وعايزين نتابع الدنيا اونلاين. لازم انت تسمع المحادثه اللي انا قلتها لك دي. هتلاقيني سايب لك رابط تحميل الكتاب تاني تحت الفيديو ده. اقرا الكونفرسيشن مره واثنين وثلاثه مع نفسك، اسمع الفيديو مره واثنين اذا لزم الامر، ترجمهم كويس قوي، افهمهم كويس قوي. وانا هبدا اعمل اكتر من فيديو تاني بشرح فيه الايديومز اللي انا شرحتها في ليسون 3. يعني بعد كده كل ليسون هيكون ليها فيديو للكونفرسيشن اللي هو ده، وفيديو بعد كده بشرح فيه الايديومز بالانجلش ديفينيشنز واديك اكزامبلز اكتر عشان تفهم. طيب ده يا سيدي كان الانبوت بتاع الفيديو. يا ترى ايه الاوتبوت؟ انت طالب مني ايه دلوقتي؟ اللي انا طالبه منك بكل بساطه انك تاخد المحادثه دي زي ما هي وتبدا تسجلها وتبعتها في الجروب الخاص، الجروب بتاع الواتساب الخاص بالمجموعه بتاعتك اللي انت بتدرس معانا فيها في الفروع بتاع الجي اف. والتيتشر اللي معانا هيبدا يسمع ويصحح يسمع ويصحح. خلي بالك لو انت معاك الكتاب ولو انت سواء بتاخد معاك كورس او لو ما سجلتش الكلام ده وما بعتوش وما نطقتش انت ما استفدتش اي حاجه. طيب اقرا المحادثه مره كمان. ركز معايا. How was your day at school today, Ted? Bad. I had a chemistry test and I blew it. Maybe if you didn't cut class so often, you'd do better. That's right, son. Stop slacking off and start hitting the books. But I can't stand chemistry class. Besides, it's a lost cause. That class is way over my head. You need to buckle down. When I'm a famous musician, people won't give a hoot about my knowledge of atoms and molecules. That's beside the point. We know you have your heart set on going to New York University and you don't stand a chance of getting in there with such poor grades. That's it. Keep up the good work. واشوفكم في باقي الفيديوز المرتبطة بليسن 3 واشوفكم في ليسن 4 وليسن 5. باي باي.